السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم شباب في قناة نعرف فري. معانا شرح جديد كان في حد طلبه في الكومنتات، اللي هو الفيديو لما بيتحمل ما بيشتغلش، محتاجة طريقة للتحميل الابتدائي من كيفية، أو هو العكس، هو اليوتيوب قلبها. لو سمحت صوت التحميل الابتدائي من كيفية. تمام. هو ممكن نستبعد الداونلود مانجر خالص، أو حتى لو موجود وأنت بتحمل بصيغ مختلفة، ممكن طريقة تانية نشوف مع بعض. نشوف أي فيديو، نشوف بس فيديو قصير وليكن صلاح. دلوقتي هنحط هنا قبل يوتيوب، قبل الواي بتاع يوتيوب اس نضغط انتر. نستنى على الموقع شوية، وهنا اوريدينا نختار الصيغة. لو الفيديو متاح يتحمل بأكتر من صيغة بيتحمل، زائد لو عايز تحمله MP3 بتحمله MP3، فبنختار اللي احنا عايزينه MP4 و MP4 تاني بس 720 WBM 660. احنا هنختار مثلا اعلى جودة اللي احنا عايزينها ونضغط على داونلود. كده بدأ التحميل معانا. كده خلاص. فتح او لو في حد عنده اي مشكلة في اي عايز شرح، محتاج شرح، عنده مشكلة في البرنامج، ممكن يكتبها في التعليقات.